السلام عليكم إخواني الكرام، أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير. واليوم إن شاء الله أحببت أن أشارك معكم هذه الوصفة الرائعة التي تساعدنا على التخلص من جميع أمراض الشتاء، وهي الزكام، السعال، ألم في الصدر، ضيق في التنفس، الحمى، صداع الرأس، وكل ما يتعلق بأمراض الشتاء. إخواني الكرام، هذه الوصفة رائعة جدا ومجربة وفعالة. إخواني الكرام، هذه الوصفة تتكون من مكونين فقط لا غير لا أكثر، مكونين رائعين يقتلون جميع البكتيريا المتواجدة في الشعاب الهوائية، كما أنهم ينظفون الصدر كذلك من جميع الرواسب والبلغم المتواجد القديم في الصدر. هذه الوصفة إخواني الكرام كذلك رائعة ومفيدة جدا لعلاج وتنقيص من حالات المرض المتوفى حاليا الذي نعلمه جميعا، لا أحب أن أذكر اسمه. إخواني الكرام، هذه الوصفة تتكون فقط من ملعقة صغيرة من القرنفل وعصير ليمونة كاملة. على الشكل التالي نقوم بأخذ هكذا إخواني الكرام ملعقة صغيرة من القرنفل، لقد طحنته في الطحان. بسم الله. على هذا الشكل هذا كافي. بسم الله. كما أنه لدينا عصير ليمونة كاملة هنا. بسم الله على هذا الشكل. وبعدها نقوم بإضافة الماء المغلي على هذا الشكل. بسم الله. هكذا نكون قد تحصلنا على الشاي القرنفل الرائع الذي نريد استعماله اليوم في هذه الوصفة. هذه الوصفة إخواني الكرام، بعد أن نضع الماء المغلي على المكونات التي ذكرناها نتركه هكذا لمدة 10 دقائق حتى يصبح دافئ، لأنه حاليا ساخن لا يمكن شربه. يستحسن أن يغطى بصحن أو أي شيء هكذا، مثلا على هذا الشكل. يترك لمدة 10 دقائق ثم يشرب في أي وقت تحبون يا إخواني الكرام، بعد الفطور، بعد الغداء، أو بعد العشاء. المهم أن يكون على معدة مملوءة. إخواني الكرام، هذه الوصفة رائعة ومجربة، أتمنى أن تجربوها أو تعطوها لأصدقاء أو شخص من العائلة الذي يعاني من هذه المشاكل التي ذكرتها والتي سوف أقولها مرة أخرى. السعال إخواني الكرام، الحمى، ألم في الصدر، ضيق في التنفس، صداع، ألم الرأس، كل ما يتعلق بالجهاز التنفسي. لأن هذه الوصفة إخواني الكرام تساعدنا كذلك على تنظيف الرئة وتصفية الشعب الهوائية إخواني الكرام من الترسبات. أتمنى أن تجربوا هذه الوصفة وإن شاء الله لن تندموا. وكذلك مرة أخرى أشكركم على المتابعة وعلى الاهتمام. ولكل منكم من يريد أي استفسار أو أي سؤال إخواني الكرام، فأرجوكم تضعوا سؤالكم على التعليقات وسوف أجيبكم جميعا إن شاء الله بإذن الله. أتمنى أن تكون هذه الوصفة قد أنالت إعجابكم، وأتمنى من كل قلبي أن تستعملوها في فترة الشتاء حاليا، في هذه الفترة من السنة. أنا شخصيا أستعمل لنفسي هذا الكأس وأشربه لنفسي إخواني الكرام. وهكذا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذه الوصفة. سوف أراكم إن شاء الله في المرة المقبلة في وصفة جديدة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.